السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة احنا هنتكلم على حاجة بتحصل مع الناس كلها. في الفينش التشطيب لما يخش على شغل صناعي تاني هو ما يعرفش ايه وضعه، فبيقابل الشبكة او الماسورة في مكان هو ما يعرفوش، فهو بيخرم عايز يركب صندوق طرد الامين البلاستيك، فخرم الماسورة زي ما انتم شايفين الماسورة في وشنا كده بالظبط. هتبقى حضراتكم على الثقب قدام مننا، فاحنا هنتعامل مع الثقب ده بدون لقمة الثقوب. فدلوقتي ايه هنعمل نكسر بالظبط كده على قد ما نوسع كده، وبعد كده هنقوم ندخل المكنة ونلحم الثقب ده. فدلوقتي حضراتكم احنا هنصور، لا هنوريكم ازاي لما نصور ازاي المربع ده احنا هنفكوه بعد ما عملناه بس الصاروخ، ونرجعه زي ما كان من نفس نوعية البلاط. دلوقتي احنا بنكسر بنطلع مكان العيب اللي حصل زي ما انتم شايفين، او مكان الثقب ده، عشان خاطر احنا ما معناش لقمة الثقوب. لقمة الثقوب برضه بنفضلها كده ونعمل لها الحوار ده برضه نفس الكلام. فاحنا عشان ما معناش لقمة الثقوب اللي هي معالجة ثقوب المواسير البولي، فهنبتدع فكرة جديدة يعني. ودلوقتي حضراتكم ايه، ادي الماسورة اهي اللي فيها الثقب بالظبط زي ما انتم شايفين. ادي الثقب اللي في الماسورة، فاحنا هنتعامل مع الماسورة دي هنلحموها بدون لقمة الثقوب. تمام، بس قبل ما نلحموها لازم نفضي ايه اذا كان في شوية زبط ولا شوية راسب دخلوا جوه الماسورة بالمية كده بس. تمام كده تمام. وهنتعامل معاها بالبلدي يعني كده بدون لقمة الثقوب كده اللي هي ايه الطبيعية. كده اشتغلت. طيب، ودلوقتي حضراتكم ايه هنوري لكم ازاي بنعالج الفيلم ده بالمكنة من غير بدون لقمة الثقوب. ادي ايه الجلبة دي، جلبة الحمل عشان تراعي ان هي تنام في المنيم بتاع الماسورة. تمام، وادي ايه هنمسك الجلبة اللحام دي. تمام، بنقصها نصين زي ما انتم شايفين. قصناها اهي نصين. بعد ما قصناها نصين عايزين نعمل ايه، ناخد الجلبة كده زي ما انتم شايفين بالطول اهو. بقت زي شريحة البطيخ. الجزء النص الجلبة دي اللي هو قطعناه كده هينام في جنب المكنة. هنوريكم ازاي. تمام، ادي اهو. زي ما انتم شايفين نيمناها فين، في جنب المكنة اهو. وتاخد درجة الحرارة بتاعتها الطبيعية. فطبعا هي ايه ظبطت اهي. هنقوم نعمل ايه لذلك الأثناء زي ما انتم شايفين هنمشي على الماسورة بتاعتنا بنسخن مكان ايه
مكان القشرة. ايوه مكان الصب. مكان الصلب ايه. زي ما انتم شايفين ايه. شايفين الثقب فينه؟ المفروض بقى ايه؟ نسحب ايه؟ الجزء ده اهو، وده ان انا تكين عليه. تك عليه تك عليه. اهو زي ما انتم شايفين كده حضراتكم ايه. عشان سخنة شوية هضطر امسكها بأي حاجة. لازم اشعر ان هي ايه ابتدت تبرد في ايديا عشان اتاكد ان اللحام ايه لطع كويس، بيجي متجانس مع الماسوره. وهنجرب دلوقتي نفتح الميه وهنشوف ايه الدنيا. ده الكلام ده كله ممكن يحصل في ايه يعني ايه. انت كده مجبر يعني معكش الا غير الادوات اللي في ايدك بتستخدمها. الادوات اللي في ايدك دي بتكون ابسط حاجه حوالين منك. ممكن تلاقي ما تلاقيش جلبة تجيب ماسورة ممكن. وفي الصرف برضه لو حصل معاك الكلام ده في خرم في الصرف هنوري لكم ايه ازاي نعمل في الصرف برضه. هو كده ايه خلاص ايه ابتدت الماسورة دي تشك يعني تنشف. انا بشكركم لحسن المتابعة، وبتمنى ان يكون الحاجات دي البسيطة اللي احنا بنأديها تكون واصلة لكم. ولو في اي تفاعل او اي سؤال او اي استفسار في اي حاجة تابعونا وتواصلوا معنا. دلوقتي هنفتح المية وهنوري لكم ايه بعد ما نفتح المية بعد ما تكون شكت شوية. وصل المكانة دي. ثانية واحدة. تمام. وهنوري لكم ازاي. هو المحبس ده؟ لا طب اديني. محبس برا بس هنفتح نوصل نشيل المكنة دي. دور. ودلوقتي حضراتكم احنا فاتحين المية، وعشان تتأكدوا ان هو احنا فاتحين المية هنفتح المحبس ده اهو اللي هو بتاع المرحاض. ليه؟ اهي كده المية مفتوحة بقوتها. اقفل. كده المية مفتوحة بقوتها، وادي اخر حاجة اللي هي دي الماسورة دي موديها. نفتح ده الدش ده. تمام كده المية ايه مضغوطة بقوتها، وادي ايه الجزء اللي احنا لحمناه. تشرفنا بمعرفتكم ونتمنى ان احنا نتواصل معكم. ولو في ضغط موتور عادي مفيش اي مشكلة بالنسبة له، بس هيبقى مفضل ان هو ايه يبقى على الخط البارد، وده خط بارد. متشكرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشكرا. ايش كوباية الشاي الثاني عادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده معاكم واحنا هنقول لكم ازاي اللحام الصب والثوم من الصبوب. أول حاجة هنجيب جلبة. الجلبة دي 3/4 لحام على قطر الماسورة. الماسورة اللي كانت 3/4 أو نص أو بوصة هنجيب على قد قطر الماسورة. فهنجيب الجلبة دي وهنقوم ايه قطعينها بالنص زي ما انتم شايفين حضراتكم كده. والله حرام عليك. تمام. قطعنا الجلبة كده ايه
بالنص. تمام. بعد ما قطعنا الجلبة بالنص هنقوم ناخد الجلبة كده بالطول زي شريحة البطيخ. بعد ما قطعناها تمام، المطلوب مننا ان احنا ايه، هنحطوها زي ما انتم شايفين كده على الماسوره. تمام. بنفس الطريقه دي على الثقب. تمام. فاحنا ايه معاكم الثقب التاني ده بيان عملي اهو، متخلف من ورا سايبينه فاضي على اساس نشوف الشريحه دي لما تسخن على المكنه ونيجي سادين بيها هنا نشوف الطبيعه بتاعتها من ورا هتبقى ايه معانا ازاي. فدلوقتي هنجيب المكنه ونوري لكم ازاي بنلحم بدون لقمه الثقوب. اللي هو ايه، جبنا المكنه شايفين حضراتكم دي هترتاح هنا لحد ما تسخن، واول ما تسخن بتلقى ايه عجينه زي ما انتم شايفين كده ايه، حطيناها على جنب ايه المكنه. بعد كده بنقوم ايه نعمل، نجيب المكنه ونخش على الثقب ده. تمام. نشتغل ايه نسخنه. دلوقتي في الاثناء دي ايه البتاع ده الوضع ده زي ما انتم شايفين يسخن مع بعضيه. عشان ايه قابل ايه يتجانس مع بعضيه. انا هنوريها لكم عملي على شبكه، وهنوريها لكم ايه نظري على ايه، على الوضع الطبيعي اللي احنا بنعمله دلوقتي. فدلوقتي هي دي سخنت اهو زي ما انتم شايفين اهو. بتسد الفتحة زي ما انتم شايفين، داخلة بتسد الفتحة، فصت للفتحة من جوه، بتفز جوه الفتحة ذات نفسها. تمام. بتبقى هي حتة واحدة مع الماسورة اهو. اللي هو هنعملوها فين؟ هنعملوها هنا. نجيب الشريحة التانية دي زي ما انتم شايفين حضراتكم ايه، بسخن الجلبة اللي هو عشان خاطر تندمج مع الماسورة دي اللي احنا هنسخنها. هذا اهو. طبعا الكلام ده مش هنلاقي ايه العدل بتاعنا في الحتة، فاحنا بنعمل زي ما انتم شايفين كده. زي ما انتم شايفين اهو.
السخونه ذات نفسها هي ايه عامله تمام. اهم حاجه في اللحام ده انك انت دنك متك على اللحام، ما تسيبوش على الفتحه الثقب دي، ما تسيبوش الفتحه. تمام. وده المطلوب. ودلوقتي ايه ممكن نضغط عليها الميه وهنوريكم ازاي ايه ما تجيبش الهواء.